المعلمة كانت كتقري في واحد المدرسة وسلفت واحد المعلمة اخرى صاحبتها فلوس، سلفتها فلوس وما بغاش تورك عليها، قالت هي غتردهم، هي غتردهم. قالت لك داز 6 شهور الاولى، داز العام، والو، حلفت ما ردت لي هذيك الفلوس. وقالت لك وجهها قاصح، يعني كتلاقاني: صباح الخير، لاباس، كي دايره؟ ما كاين حتى شي حاجه. وانا كنقول هي غترد. قالت لك ولكن مع الوقت ولات بحال كتفاداني، عرفتي؟ قال لك حتى داك ال couloir اللي كنا ندوزو منه ما بقاش تدوز منه، في الاجتماعات ولات كتعطيني بالظهر، يعني بدات كتسلت، ولكن راه كنسالها فلوسي. قالت لك ويجيني انتقال، حيت انا كنت كنساين انتقال باش نمشي قريبه للدار عندي حدا راجلي وداكشي، كنساين انتقال. ما عطاتهاش فلوس. ما عطاتنيش. قالت لي الفلوس وجا الانتقال، وقالت لك وليت كنصيفط ليها des messages: السلام عليكم، عافاك فلانه، كي دايره، لاباس؟ عافاك من الامانتي راني محتاجاها. قالت لك ما كتجاوبنيش، كنعيط ما كتجاوبنيش، كنتصل عاوتاني من وراها بسيمانه ما كتجاوبنيش، الميساجات ما كتجاوبنيش، الواتساب ما كيوصلوش ميساجات، يعني vraiment بحال حيداتني. المهم قالت لك واحد النهار انا غادا في المول، كيبان لي راجلها، وانا نتفكر بان هاد المعلمة بالضبط كتموت على راجلها، عرفتي داك النوع الا سلمنا عليه ما خصناش حتى نشوفوا فيه مده طويله، يعني ما نفوتوش جوج ديال les secondes. قالت لك هو يبان لي راجلها ويطيح عليا واحد الفكره. قالت لك مشيت هزيت التليفون. هنا فكرة غطيح. قالت لك هزيت التليفون، عرفتها مبلوكياني في الواتساب، قالت لك مشيت صيفط ليها في iMessage، عرفتيها ديال الايفون، هذاك ما مبلوكيانيش منه: اهلا فلانه، كي دايره، بخير؟ اصاحبتي راه كنعيط لك، راه بغيت غير نقول لك راه راجلك بان لي مع واحد السيدة وشاد ليها في يديها وطلع معاها للطوموبيل، وبقيت كنحقق، بقيت كنقول هاد السيدة هادي ماشي انتي، وقلت والله تنقولها لك اصاحبتي ما يمكنش. عاودي عاودي، قلت والله تنقولها لك، ما نحرمش صاحبتي من هاد المعلومه. سدان العينين. والله تنقولها لك. قالت لك ما دازتش ربع ساعة والتليفون ديالي فر سر كتصوني. قالت لك بقات كتصوني، لما صونات ليا داك النهار ال total شي 51 مره. ويلي. سطات هربات وليها، تصوني وتعاود، تصوني وتعاود، تصوني وتعاود، وانا قالت لك باغا نجاوب لان انا باغا فلوسي. قالت لك وانا ما مسلفاش شي montant صغير، انا مسلفاها. بصح. اه مسلفاها. قالت لك وانا باغا فلوسي، انا تعطيني فلوسي كاع. المهم قالت لك بقات هكاك تصوني تصوني تصوني. قالت لك لا غد لي عاوتاني تصوني عاوتاني وتصوني وتصيفط ليا les messages. قالت لك دازت بالضبط واحد 3 ايام باقا كتصوني، وهي تصيفط ليها message وهي تقول لها: السلام عليكم فلانه، شوفي اش بان لك نتلاقاو، منها نعطيك الامانة ديالك ومنها نجلسوا نهضروا شي شويه. ويلي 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 ويلي. قالت لك وانا شفت هذاك ال message ديالها وانا نقول مع راساتي دابا انا باغا فلوسي. ما يمكنش ما تقولش ما قالتش لا نتلاقاو. اه لا، وهي تقول لها شوفي انا نتلاقاك ولكن صيفط لي بعدا فلوسي هي الاول، هاكي ها ال compte، من تصيفط لي الفلوس ديك الساعة نشوفوا شي وقيته فين نتلاقاو.